عوف هذا، حط بجيبك هذا، خليه هنا. في احد الحفلات، بس خلي هاي حتى يطلع صوتك. في احد الحفلات انت قاعد تغني، من قاعد تغني جا واحد صلخك بوكس. اسمع خليني اكمل لك. قال لك: ولك هذا القميص مبيوق من الحبل انت لابسه، شنو سالفة القميص؟ حيدر من الخياطة له. ها؟ ما له اساسا. ما له اساس؟ لا، هو عنده مقالب بس هاي مو صحيح. مو صحيحه؟ يعني القميص مو ماخذه من الحبل مال الجواري؟ لا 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 لا. وجاي تغني بالهذا؟ 700 قميص عندي، ما اعطي العالم. ايش عندك؟ والله. بس رحمه لوالديك اريد هذا مال ذيك الاغنيه، هذا التيشيرت الوردي. لا. والله خذوه، انت ما دزيت لي شو اسمه كان جبت لك اياه. هسه انا بعد بيناتنا تليفون انا وياك اصدقاء، هسه احنا اصدقاء واني الحمد لله والشكر. انا بدي اسالك سؤال. تسال، تفضل. انت قلت لي هاي السترة ب $100؟ اي، هاي سترتي 100. ما عندك وحده ما تحتاجها مثل من؟ المن لك؟ اي، خصرها البس. هاي سترتك بيش؟ بلف. ها؟ بلف. بلف. والله مال باله. مال باله؟ اي، هذا البنطلون مالي ب1500. ب1000، 1000 و1500، 2500. والحذاء ب1500، ب2500. ب2500 صار 5. قميص ب1500 وخسرته ب1000. يعني انت فلوس تخسر اكثر من القميص. لو مش قميص ما احسن لك. احنا والله انت طيب القلب. تعيش. وربي يوفقك. تعيش. طيب القلب، بس انت انا من حكيت عليك مو القصد ان استهين بيك، لا بالعكس، اني بس خلي هاي، لا القصد ان من اشوف هالشكل واحد مطرب، شفتك ال tone مالك ما له علاقة بالايقاع، تأوت ليش؟ لا لا. تشوت مو تأوت انت. اي، خلي المايك. انت لو قايل مثلا الكلمات مو حلوة. اي، يعني انت صوتك كان حلو؟ الصوت مو حلو حتى انا ما احكي. لا، out صوتك مأوت، تأوت. لا، الصوت انت ما عجبك يعني؟ لا، تعرف شنو ال out؟ ما تعرف؟ لا، خليه، الحمد لله والشكر. انت تقول صوت مو حلو. اي لا. يعني هسه ذولا هاي الناس اللي قاعد يدزون عليه الساعة ب $200. ها؟ والله ودعت. ساعتك 200. هي كانت ب 100,000، من طلعت التسعة تلاقيهم 3 اوراق. هسه اليوم طلعناك راح يصير 4 اوراق. ايه طبعا، وراح ننزلك اياها اليوم والعالم هسه قاعد يتفرج علينا يعني ما شاء الله. بس انا هسه الحمد لله نعم؟ سببت لنا مشكلة. سببت لنا مشكلة. هاي المعجبات كاظين باب القناة. صلى على محمد يا معجبات. هسه شافوا البرنامج جايين، لا منو؟ لا لا، بعد البرنامج ما لا تخلون من هذا الباب يطلع. عندنا اتصال ايضا، بس قبل لا نروح اتصال سمعنا اغنية لجمهورك الان يشاهدك وقاعد يتابعك. يلا سجل. لا لا، هو مسجل. لا لا، هسه سجل، احكي بالمايك يلا. لا، غني غني. ايه يا اغنية. يلا ابو عابد حبيبي، تبع يلا، خلي المايك يمك. مكحل ورد سئل انك لك وين؟ الله. تقابلني وتخلي العين بالعين. الله. شلك وياي من غاية. سبت رموشك سباية. الله. على جبينك تلاقن سوى هلالين. الله. وتحياتي. هاي. ايش حافظ لعد حبيبي ابو سكينة، شنو رايك نسمع اغنية ونسمع هذا الجمهور اللي قاعد ينتظرك؟ okay يلا نسمع. بكل كنوز القاع ما بيع الوفا، بالتسامح كل صير عاطفة. بكل كنوز القاع ما بيع الوفا، بالتسامح كل صير عاطفة. والصفيت ويا وقلبه ما صفى، والصفيت ويا وقلبه ما صفى. هم معي يدرى وجايزه ليلة عذر، هم معي يدرى وجايزه ليلة عذر. ما اضيع ان القصة وياي الدهر، ما قليت يعبر وني ولا عبر. هاي لعيونك، تحياتي. يعني الحقيقة ابو سكينة ما يصرف بنزين زايد. حد المقطع، زيادة ما يعطي. الزيادة كالنقصان. حتى ما تنباق المعلومات. ما تنباق المعلومات. الكلمات تنخطف. تنخطف. اي والله. ادفع عن هذا فدية ويرجعوا لك اياها. ما انا مطلوب على ديش 2500. 2500؟ هسه عم نعطيك 2500 قرعتنا واحنا منا قرعان. زين هسه راح اسالك سؤال. زين تفضل، انت هواية تسال. شنو نوع الغداء اليوم؟ نغديك تريد؟ شلون؟ صدق عاد تجي؟ 3. تريد غدا؟ ما وين اكو غدا؟ عمي انت وين؟ احنا الدنيا ليل. يا غدا انت بعد ما متغدي وجاي؟ هاي السؤال، هاي قد كلفت عليكم؟ يعني جات هاي كلفت والله يعني هاي ب 2500. ليش وقت تقصوها؟ تريد تقصها؟ من ينتهي البرنامج نقصها ونعطيك اياها. نقص من عندها تستاهل نعطيك اياها. زين ابو سكينة، موقف محرج صادفك وانت بالشارع. ايه مقلب يعني؟ اي موقف صار بيك يعني. ايه قوي؟ ايه. هاي يوم من الايام. نعم. طبعا شغله حلوة. ايه التكنولوجيا ما يعني لا تكذب، ما شاء الله ما وصلت لك. اول مرة اغيب عن بيت اهلي 21 يوم، لان انا توني لابس عسكري. ايه. فالتحقت. ايه بس تعرف هاي النازلة حلوة. ايه خلينا نكمل. العفو تفضل. ايه اول مرة انا اغيب عن بيت اهلي 21 يوم توني لابس عسكري. عسكرية. إيه. نزلت مجاز. ايه للبيت الساعة تقريبا الساعة 11 طلعت الصبح، ب 12 طلعت اتمشى. إيه. انت مو بكيفك تتمشى، غير كاميراتك الساعة طالب كيفك وقفنا. ايه ايش تتمشى؟ ايه شفت المدرسة حله مال بنات طالبات. هلا ابو سكينة واقف هلا. هيك ضرب لك التيل قصدي. لا ضربت من؟ ضربت التيل، قلت خاب بالحياة وضربت التيل. ايه وراي مفرزه. وراك مفرزه. تتذكر المكافحه من السندشاديش. فواحد من عندهم صاحي تعال. إيه. تعال تعال. قلت عليه هيك، قلت له عليه؟ قال لي عليك تعال. جيت عليه. قال لي شنو انت مستهتر؟ ها. قلت له ليش مستهتر؟ على ما ضربت التيل. ليش ضربت التيل؟ ولك. قلت له والله جت حسب ببالي وضربت التيل. حلو. هويتك. واحد عندك هوية؟ هويتي نموذجي وهويتي عسكرية. زين. فواحد من عندهم قال لي احكي عدل ويا الضابط. زين. طيت الهوية مالتي عدم عسكري. اي عسكري وهيك تضرب التيل ولا؟ المهم اسف. قال لي اخذه وديه للمركز. اخذوك. لقيت واحد كاب تليفون يحكي. اي سيدي جابوا لنا واحد سيدي اسمك. قلت له محمد نجم عبيد. اي سيدي محمد نجم عبيد. بس حلو اسمك محمد نجم عبيد، ليش ما تخليه اسم فني؟ المهم شنو المهم؟ دبونا جوا، دبونا بالسجن اخوي. اي ولا شوية اجت المفرزه. اي الضابط اللي قال له اخذه. اي قال له جيب له هذا الولد. نعم. هذا اللي خابر قاعد بصفة. اي قال له ابني. إيه؟ انت عسكري. عافية. والعسكري اخلاقه. إيه؟ وسوالفه. إيه؟ وكذا. انت يا مواليد؟ ما اقدر اقول لك لان صعبة. ها؟ لا ايش قال لي؟ لا ما يقول مواليده لان حتى لا عمرك الفني لا تعطيه. لازم الفنان ما يقول مواليده حتى يظل محافظ على ديدموته. ديمونته. ديمونتك زينة؟ اي خليني اكمل. يلا زين. دزوا علي الضابط اللي قال له اخذه. راحوا للضابط اللي قال له اخذه. لا رجعوا هم المفرزه رجعوا. okay. جابوني على الضابط قال لي ابني انت عسكري وهذا بعد لا تسويها. قال له وين هذاك؟ قال له جيب الهوية. قال له ها. قال له طيب تشبه الداخلية. ولك. قال له ليش؟ طال عليني. طال عليني كان بيها 10 ايام بالحاثيه. خوش عيني؟ ايه. ومن الحاثيه لحد ما وصلت للوحدة مالتي 31 يوم. طبيت على الامر قال لي تعال تعال. ليش ضارب التيل؟ انت اكبر كذاب. والله اسمح لي. انت قلت 21 شو تقول هسه 31؟ 31 يوم. انت قلت 21 يوم. نسيت هسه. نسيت. ما يصير. طبعا على الامر قال له ليش ضارب التيل؟ قلت له ايش ما ادري سيدي؟ قال مو جت امك الحجية هنا. ايه. وتدور عليك وقلت لها بس يجي انا دزيت اياه مجاز. حلو. ايه. قال لي يلا طو جاز 10 ايام. قلت له شلون اروح لاهلي؟ مفلس. قال لي مطوع 10 دنانير. طبعا 10 دنانير ذاك الوقت 10 دنانير هواية. اي زين انت الان تستعد لتقديم كليب جديد؟ عندي وحده على الحرامية. شلون؟ على الحرامية. اغنية عاطفية على الحرامية؟ لا ها؟ على الحكومة. على الحكومة تريد تحبسنا انا علي 84 دعوه. إيه؟ تسجني؟ لا اغنية حلوة. يلا خلينا نسمع. بدايتها لا بدايتها. يلا. لا تنتخبهم. الباقوا شعبهم. يلا okay يلا. لا ما بعدني. بس لا تنتخبهم باقوا شعبهم. لا طويلة هي. طيب خلينا نسمعها بس بدون موسيقى نسمعها. تسبب لي مشكلة. شكرا راح تغنيها اذا سبب لك مشكلة. وتروح على الحرامية. ايش سمعت الحجية قالت بعد امك يقتلونك عليها. قلت له ذا قتلوني يطلع لهم 100 واحدة مسكين. اي باقون الحرامية. زين احنا هم عندنا اغنية انا هم اتحاسبت عليها. الرشحوي انسانه. نسمع الرشحوي انسانه. ايوه هاي حلوة. حلوة؟ انت جايبني انا اغني مو انت تغني. يلا خلينا نسمع. بس واحدة بس واحدة. يلا. رشحوي انسانه يزعل ويانا روح الديوانه ما يتلقانا ويسد بيبانه عافانا عافانا وباقي الخرجيه عافانا باقي الخرجيه عافانا. ايش مالك مو كنت تقول رشحني وضيمك ما يطول تذكر يا استاذ المسؤول خايف بعدك جاوينا مرتاح وجنك ناسينا تشبع وجواع مخلينا توفينا توفينا جاي انت استاذي وفينا جاي انت استاذي وفينا وفينا وفينا. خريج وقاعد عايش للوالد بس الله الشاهد احلم بالوالد واتعين رايد بطاله بطاله كل جيل الصاعد بطاله كل جيل الصاعد بطاله. صار شقد متخرجين كل يوم ندور تعيين رشوة ندبر مدري منين ما يرضون الا برشوه وانا الحاير بالكروه ملت من عندي القهوة شغلوني شغلوني حمال بعلوه.